Hello, this is Microphone Media. Please like, subscribe, and share. Thank you. زكتمنا ورر تفولتوهم نحن عدماتنا يكنن أفت عدنا ينا نرنا صلاتنا ناي سرعتنا حدقا تقارو يوم ناي سرعتنا حدقا أب تقراي زلوات كالاتين سلازي زياتن تيتسعى نحنا منوار عين خيلن إيلم فرجهم يوم ناوكينات آتيهم اتعلامهم ون بتعام خفوين يوم تقراي كاو قصة مدري تقراواي كاو قصة مدري نمتفاع مريت تقراي كمتي أم معراب تقراي جميرهم وزلو تقراوات فيها نعيش سفرا بوتان مقبار حاشوهم يوم كايدمو عدي لو درهولو تقويرهم ويم أم معراب تقراي تقارو يتفولو أم معراب تقراي تقارو أفناقيلهم نام ربتهم من كي ملسو خلقي لملو بانصارو خعا سفر تسفيرهم مللو بحايلز تقطاطرو بوتا زي غيرهم ملو بحايل كلها تقراي كي يقطاطرو دما مسوعة تخفيلكم موقعات تخفيلكم سلازدحنكم حالوات تقراوي الله حالوات تقراوي انت ترقاقيص دما تشعو زي كالنا يون ان خلول غزي خمصي حراخنا وصومنا سلازخونه اتعلامهم بتعمي زخفه چكان غسرطي ينيرو افت دوكمنتومن افتم روحاتومن كم زرقاقصنايو معراب تقراي طرح يكونن نشعبيا ونتو ولتو كان صرقيا ملاش كم حضرو فقيدهم اليوم تسمع بيهم اليوم الصوت راح يكونن كاو تقراي بزخونه صقم تبقيشهم ناوكالي لوهم انتوصو 50 كلتن طابياتات ناي تقراي نتقراواي نتبوع البريتوريا تقبلوا وتفتر من محدر عركيهم زي كونس نشعبي عركيهم يوم وزيم زقربي لو مناو شعبي خيركم يقولنا له لو متصدموا زبهال الله يقولنا له ازي تقلاوتش زي بتعم زقربي نمنتاي داهم يقولوا تتباهيلو اب ግጭት كنبر حساب ስለዝኖረም ትግራዋይ ድማ ግጭት ያخلني ሰላማው መንገዲ መሬተይ ክመጽዩ ህዝብና ተገውይጦ ይነብርን እንተኾነ ኸዓ ፌደራል መንግስቲ ልኡኹ ስለዝኾነ ንሻዕብያ ኸውጾ ይግቦ ዝብለቋም ነርናይ ሻዕብያ ድማ ብናይ ባዕሎም ምኽንያት ካፍቲ ገውይጦም ሒዞም ዝነበሩ መብዛሕቱ ቦታታት ይወጸለው ምውጾም ዘይሐጎሶም ጽምዶ ተፈጢሩ ዝብል ትርጉም ሂቦም ወለው ንሕና أو تجويتو زنبره حزبنا حرشة خي حرس تخل كيلو زنبره حزبنا كابوتان أبوتا من كساس تخل كيلو زنبره حزبنا ناي بعد زيجا كوينو كم ناي بعد زيجا ون منقصتو فرجوا نشعبيا أركيو صلحة زيجانا كاون قدرن تلقيهم زوجنا نقريلا دوليون سي كان قدعة حزب تجراي كلا قوي نورو من شعبيا سلازي نزم اللغاغزي صمدون تيلمو من يمكن قورو ما ينخل تجراي تزين تكاراتيتو تجراي تزين شبيرو تجراي تزين تباساويسو دس يولم سلازخوناي حزب إثيوبيا خردو زلوزي منغستي 50 كلتن طابياتا تركبو نشعبيا أو نهلنا نحنا أو نهلنا تجارو أو نهلنا إثيوبياويان نشعبيا رقيتو أركيو موتو بتعم زحفري سلازي أبيت إلنا فيدرالي وتحلنا بعلم نزلوا قدما نمنتاي لغيقهم زولو أجندة زغورو تقارون فتيرهم إنكسا أصلو نسخاتكم جاقانو إذا تفعت زيكم أدحلكم تقرواي بشوات كنبر تقرواي مريتو خملس تقرواي كم حزب خطل هلو الناس قاعتو كوقديهم مسوعات خفيلكم زغفلكم ومسوعتي كل جزي عبهلنا مسخاتكم النوادق زنبرنا كما خاتكم أكلنا زي قدلنا عبهلنا كدما جنبار كوينكم تمكتلو زنوركم حزبي زلهم يهم سلازي زغفلكم وواقع كوريو نقرقن وزين تنولت لنا مسخاتكم قبوهم فاتينكم اللهم نحنا دما تزجمركم وعمام كنقصل اللينا حدرا توم زغورنا يام جاقانو بروح غوني بخلهم ملكعت كالسنا كم زرقا قصد ما فلتي تقروايون بوتي تخدا سقات بوتي تملس سقات زخون اللي جزيون كبكعيو سلازي نسلام كنسرحنا سلامنا ون بقالسنا كرقا قصيو صلاتنا عاوز حالفو خلت عمتات صبقات كرا خرفتي رميهم ناي تقراي كالس توانا علامهم ناي تقراي كالسي وانا أجندو سحيتو شاكا مفتاري هذا مدنقاري كافتم كراخور كنصبه نخيل نسي نيرو نسي قور والله مريت تحتيتك ناي تقراي مريت سلا لالاونا سلا مسل تقراي محتات مالت
ኩናት ደላይ يمضلو ኩናት ደላይ ካሊ ተዛረብ ይሎም ካፍቱ ዋና አጀንዳ ሙሳ ጫካ መስራህ ህዝብ ምድንጋሪቱ ዋና ስራهم ነይሩ ተፈናቀልትና ወሕስና ረኺዎም ናመረበቱ ይመለሱ ማለት ደላይ ኩናት يمضلو ይግቦ ይሎም ያውኑ ጽቡቃት ኮራኹርን ኾኑ ብሕልፊ يمسرحሉ ዘሎ ስለዚህ ተፈናቀልትና ወሕስና ረኺዎም ናበረበቶም መምላስ ዘይቀር እኮ አንተ ሆነ እዚህ ምልዓል ግን ኩናት ምልዓልዩ ህዩ ይውለለው ስለዚህ ተፈናቀልትና ወሕስና ረኺዎም ከይሙለሱ ጫካ በመፍጠር ስጋት በመፍጠር ጆሆ በመፍጠር ካብ አጀንዱ ኾጽ ሽኺሉ ዝኸፈሎ ዋጋ ከተርፍ ዕርዮም ሰርሕሉ ዘሎ ኩነታት ከም ዝኾነ ንፈልጦ ኢና ተጋዳላይና ክብሪ ከይውሃው ነተጋዳላይ ክብሪ ከይውሃው ክብርታቱ ክቕንጠጥ ብዝገበሮ ቃልሲ ክሓዝን ብዝኸፈሎ መስዋዕቲ ክደክም አበርቲዖም እዮም ሰርሕ ዘለው ዝተኸፈለ ዋጋ ክብሪ ዘይሁ ንዝተኸፈለ ዋጋ ዘናሹ TDF ውን ክፈርስ ዝጽዕሩ ትግራይ ሓይሊ ዘይብላ ዓቕሚ ዘይብላ ድኽምቲ ተገዛኢት ኢኮኖሚ ዘይብላ በስደት ትንከራተት ህዝባ ዝብተን ምንታ ኸውን አበርቲዖም ይሰርሕለው ስለዚህ ክብሪ ተጋዳላይ ውን ምናስ ዕርዮም እዮም ዝሽቅሉ ዘለው ታይዳ ትግራዋይ ባዕልኻ ንባዕልኻ ተዋጋ ተለዓል ተጨፋጨፍ ዝብል ግን ሰላማዊ ይናት ተገላውጠሽ ነገሩ ትግራይ ለትግራይ ምጭፍጫፍ ሰላማዊ ሌላውነትካ ምሕታት ተፈናቀልትኻ መምላስ ኩናት ደላይ ይናት እዚ ይውልናለው እዚ ድማ ምድንዛዚ እዚ ድማ ጫካ ሰሪሕኻ ትግራዋይ ካብ አጀንዱ ወፂዩ ሌላውነቱ ከይኽብር ኣብ ብሔራዊ ረብሓ ትግራይ ደው ከይብል ንሓድነቱ ደው ከይብል ጸላእቲ ባዕሎም መጽዮም ዘይካልዎ ነገር ትግራዋይ በትግራዋይ ምጭፍጫፍ ግን ሰላማዊ እዩ ይካልዩ ንሱ መምርሒና እዩ ይውልናለው እዚ ዘገርም ዘይኸውን እዩ እዞም ምድንጋራት ዋና ዓላማዎም ድማ ትግራዋይ ርእሱ ንምድናን እዩ ትግራዋይ ካብ አጀንዱ ንምውፃእ እዩ ትግራዋይ ዝሓዞም ዓወታት ዓቂቡ በዛዕባ ካልኦት ዓወታት ከይሓስብ ንምግባር እዩ እዚ ኩሉ ህዝብና ኩሉ ማሕበራዊ ሚድያ ተጠቃሚ አካላትና በደንቢ ክርድዎ ዝግባኦም ጉዳይ እዩ ኣብ ውሽጥና ዘሎ ፀገም ተፈቲሕና ካልኦት ዕማማትና ውን ከይንዕወት ንምጉታት ተባሂሉ ዝግበር እዩ